السلام عليكم. اليوم الفيديو مختلف، اليوم الفيديو تحدي التخمين. تحدي التخمين. راح اكتب اسامي هنا واكتب دول او اكتب محافظات، واللي يخمن الاسم قبال الهدية راح يحصلها له. اول شغله راح نسويها نكتب الاسامي او نكتب محافظات. شنو تريدون نبلش اول شيء؟ شنو؟ بالاسامي. اسامي. كلكم تريدون اسامي؟ اسامي بنات. اسامي. راح نكتب الاسامي وبنين راح تصورني انت، لان ما نقدر قررين مسابقين بس اربعة، وابو فطومه هنا جاي يحكي ويانا بالكاميرات. ابو فطومه تسمعنا؟ انا وياكم من السعودية وياكم عليكم. من السعودية جايبوا علينا بالكاميرات. يلا انت همين راح تشوفوا الاحداث اول باول. يلا بنين قومي اكتبي اسامي. اسامي مو ارجعوا لي ورا، ارجعوا شوية، واحد ورا الاخر. اي بالسرعة. مريم انت ورا اشواق. يلا اول وحده بنين، اكتبي اسامي، كل هديه قبالها اسم. بس اكتب اسامي بنات اول شيء، تمام؟ يلا بنين شوية اسرع شوية اسرع. احنا نصور لكم بنين. ليش بنين؟ يلا ثالث. رابع. يلا هذا سادس. يلا خامس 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 خامس. يلا حلو، عاشت ايدك بنين. هسه نبلش. اول واحد حسوني. يلا يا حسوني، اول اسم شنو؟ شمس. خطأ. ماكو. لا تحكين بنين. عذراء. ماكو، غلط. نرجس. غلط، ماكو. ريتاج. تعالي بنين انت تفهمين كتابتك. خطأ، روح. ماكو. يلا بنين. اسماء. خطأ. ماكو. زهراء. خطأ. اشواق. زينب. صح. صحيح، ربحت. لا تبوعين لا تبوعين لا تبوعين. يلا ربحت الشيل. يلا. ايمان. ها، اوه صحيح، 1000 دينار ربحت. ابوتي ابوتي ابوتي. بعد تردين مريم؟ تمام. خطأ. خطا، ماكو. رقية. خطأ. ماكو. لا تباعيني. لا ما تبغى، لا ماكو. خطأ. هدى. خطأ. ماكو. نرجس. خطأ. شنو اليوم؟ خطأ. عينكم على الصب، لا على. يلا يلا يلا، ماكو، لا ماكو. شمس. خطأ. ماكو. يلا. يعني معقولة هيك اسامي سهلة ما تعرفونها؟ صدق كذي. يلا. زينب. خطأ، طلع روحي. زهراء. خطأ. شنو هاي؟ رقية. خطأ. طفلتي على رقيه. قمر. خطأ. انت يمين كلمتي على قمر. خطأ. ماكو فطومه. لا ترى والله سهلات يعني. بنين. خطأ. لا عمي لا. عسل. خطأ. لا عمي ماكو. آية. خطأ. عمي راح اسهل عليكم هذا التحدي الاول. إيه. البقن الاسامي اول حرف اول. اغ. اكو اغ والنو. وإج والنو. وأر. أر. هذول ثلاث احرف الاسامي بيهن. غزل. خطأ. ماكو. اغ واج وار. جر. أغ. خطأ، روح. منو؟ جر يقول. ريماس. خطأ. ماكو. ار واج واغ. حر الجو. اغ. يعني كل اسم اول حرف انا من عندكم. اغ. شنو غزالة؟ ما ادري، يلا بكيفكم. جنى. خطأ. ماكو. قربت قربت مريم قربت. اغ واج وار، يعني اغ، حرف الاغ وحرف الجيم وحرف الراء. جمل. خطأ، جمل. شنو شو عندنا جمل احنا؟ جنات. خطأ. ماكو. يلا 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 يلا. خطأ. شنو هاي طفلتوا؟ رقية. خطأ، شلبت على رقية. جمانة. اوه صحيح، حسوني حصلنا استلايه. يلا بنين. قمر. خطأ. خطا، ماكو. شلبت بعد. شنو يعني؟ يلا اي اسم، يلا بنيه والله سهلات. يلا لا صفني صدق كذي. يطول. يلا آيات. ايات ماكو ايات. ما أعرف. طيني اي اسم. اسامي البنات هواية. ماكو، خطا. ليان. خطأ. ماكو. غزل. صحيح. ايش قد تتوقعين؟ ما أدري، ربع. ربع دينار، بالعافية. انت. ريحانة. اوه خلصن الهدايا كلهن. هاي الجولة الاولى. اي. الجولة الاولى لحد الان، تعالوا تعالوا تعالوا، تعاي مريم تعاي. الجولة الاولى لحد الان متقدم عليكم هي شويقه. فازت مرتين. الجولة الثانية راح شو نسوي؟ اسماء الولد. لا لا. تمام؟ اسماء الولد. يلا. تمام، جاهزين؟ جاهزين. هسه الجولة الأولى اللي فاز بيها لحد الآن متقدمة أشواق. هسه الجولة الثانية هي ثلاث جولات. الجولة الثانية خلينا نشوف من راح يفوز. هسه وصلنا أسامي الولد. تمام؟ تمام. يلا إذا مو سرا وخلينا نشوف من يفوز. حسوني أنت موتتنا. وآخر حسوني. بنين اكتبي أسامي شوية سهلة. ارجع حسوني تباوع. ارجع لا تباوع. يلا. يلا كتب أسامي. يلا يلا بنين. يلا عاش تيدي. اسم الثالث. اسم الرابع. يلا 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 يا بنين. تمام يلا انطلق يا حسوني. احمد. لا يوجد. علي. اختار. لا يوجد. محمد. اختار. هالمرة اسامي كلش سهلة. اوه بنين. مريم لحد الان الجائزة الثانية تعادلت هي وشويقة. حيدر. خطأ. ماكو. حسوني. ماكو. خطأ. فراس. خطأ. حسام. ماكو. لا. عباس. خطأ. ماكو. حسين. شنو لكن مرة نعيده. ماكو. قولوا. احمد. ماكو. خطأ. يلا من اللي راح يفوز؟ ماكو. يا جاسم هذا ما تقول لي جاسم ابو اللبن. محمد. ماكو. لا تعيدون الاسم، تقولون لا تعيدونه. فقوري. ماكو. بقوري. فقوري. علي. خطأ. ماكو. وصلتي. علاوي. خطأ. ماكو. منو وقف. لا أو يلا. علي. خطأ. ماكو. قربتي. يلا يلا تقول الاسم لا تعيدونه. حيدر. خطأ. ماكو يا حيدر. ماكو. جعفر. خطأ. وين رحتي على جعفر؟ علاء. خطأ. ماكو. انا اعرفه. كرار. روحوا. ها قالوا كرر. هاي شنو هاي؟ شغال فاصل ترى ماكو هيك. والله العظيم اسامي كلش سهلة. يلا حسوني يلا يلا. علوش. حسوني اقف اقف حسوني. يلا ما طول حيف هاي. لحد الان تعادل بس بقت بين. ماكو. يلا قولي اي اسم مفترع عادي. اي اسم ببالك. قولي علي، قولي عمار، اي اسم افترع. يلا ماكو. غلط. يوسف. يلا مريم. يوسف. ماكو يوسف. غلط. حمودي. خطأ. ماكو يا حمودي. زيد. خطأ. ماكو زيد. ضايج. ضايج. منو ضايج؟ اني انتي؟ ماكو. قدمي. محمد. ماكو. حرف ام وحرف اح. يلا. منتظر. صحيح. حسوني لحد الان صار 3. حسوني انا اشك انت راح تاخذ اشك راح تاخذ لقب البطولة. طلعيها. درت. ماكو. ماكو. يلا. حسن. واو. لا لا قلتوا حسين ما قلتوا حسن. ما حد ما قال حسن. قلتوا حسين. حسوني لحد الان 4. هسه راح ننتظر الجولة الاخيرة ونشوف من يحصل لقب البطولة. المحافظات الجولة الاخيرة. الجولة الاخيرة راح تكون محافظات، واللي راح يحصل هديه كبيرة 25,000. الجولة الاخيرة راح تكون كلش حلوة وكلش هدايا ضخمة. اللي يخمن هديه 1000 دينار، واللي يفوز بالمركز الاول راح يحصل 25,000. يلا بنين اكتبين محافظات. بس دقيقة انا شاورش المحافظات اقول ايش تكتبين وش تكتبين. حتى مو سهلة لان هاي هدايا كلش صعبة. العفو الهدايا قوية. الزموا سرعة وارجعوا لي ورا. ممنوع واحد يباوع. اكتبي اول اسم اللي قلت لك عليه. okay. يلا. ثاني همين. ورا. okay. حلو. هاي القريبة اللي بصفها عليها. بس انت. قريبه عليها، اكو محافظة قريبه عليها. ولو بعيدة هاي مو قريبه، بس يلا ما يخالف. يلا. يلا. قولوا يا الله. يلا. خلينا نشوف منو راح ياخذ لقب البطولة 25,000. يلا واحد، حسوني. واسط. ارجع. تر. دهوك. ارجعي. ماكو. كركوك. ارجعي. هوب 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 هوب، لا ماكو ماكو. ارجع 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 ارجع. انا قلت لها كركوك بس ما فلسطين. سجلتها. فلسطين. ماكو، لا محافظات مريم. توت. اوه واي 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 واي، لا بعد اكو امل لان بعد ثلاث هدايا. حسوني صحيح، بس بعد لحد الان مريم وبنين يقدروا يلحقون بيك. اذا فازوا واحدة بوحده يقدرون. انا. اي بس بنين ايست، بس يلا يلا. كربلاء. خطأ. ماكو. اربيل. خطأ. ماكو. محافظات يعني بالعراق مو خطأ. عراق. ماكو عراق. اقول. يلا. الحلة. ماكو. ماكو. نينوى. ماكو. يعني هن 18 محافظة، يعني معقولة انتم محافظين 18؟ اي صحيح، يعني 18 محافظة. يعني هسه انتم هاي الفره كان حسبتوهن 18 راحن 18 محافظة، وذني اربعة من عندهن. احكي. يلا. كان ثلاثة. كركوك قالوا. اي قالوا ماكو. سليمانية. ماكو. افتري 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 افتري. اربيل. ماكو. افتري افتري. يلا حسوني انت، انا شكر انت راح تاخذ، مو قالوا كركوك توها قالت ماكو. ديالة. ماكو يا معودة، صدق كذي يعني والله سهلة اتاك بها. ثلاثة. بابل. اجابتك خطا. خطأ. ماكو بابل، ماكو بابل. شنو؟ يعني شلون؟ شلون؟ شنو ماكو بابل؟ يعني ماكو. إيه. ماكو بابل غلط. صار ساعة اقول لكم ماكو وتقول تروحون قبل. شو معنى قلتي بابل؟ قلت لك ماكو، قلتي اكيد ماكو، شلون؟ هاتي. اي لا. استنى اتذكر كنت اسوي. اي صدق. حلفوا والله ما باوعت. والله ما. طيب الهدية صحيح. لحد الان النتيجة 3-4-2. لحد الان بيكم امل انتي واشواق تاخذون المركز الاول من حسوني. يلا مريم. ها؟ منو؟ ارميكا. ارميكا منو؟ هاي دولة؟ لا ماكو حبيبتي ماكو. كربلاء. ماكو. سامرة. صحيح. واي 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 واي، 1000 دينار. الجائزة الأخيرة ماكو. صعبة ولا صعبة هاي. بغداد. ماكو لا. صف سامرة. السعودية. صف سامرة ماكو لا. قريبة على سامرة. السعودية. قريبة على سامرة. كويت. محافظة. محافظة. ديالي. لا. أول حرف أص. أول حرف أص. راح أعطيكم أول ثلاث أحرف. لا لا لا. يلا يلا. أربيل. خطأ. خطأ. قريب على سامرة. قريب على سامرة. يعني قريب عليها. يعني بصفهم كلش كلش بصفها. أعرفه بس نسيته. يلا. ارجع راح يطول. نعبر بنين تجي اسواق نعطي ثلاث احرف اذا ما صلاح عرفت. الدين. صحيح. أسيب يا مركز الأول. تعالوا تعالوا نعلن الفائز. خلصنا الهدايا. الفائز لحد الان بنين 3 ومريم 2 واشواق 3 انا 5 وحسوني 5. حسوني اخذ 25,000 ومبروك عليك. اسمه حس. لهنا وانتهى هذا الفيديو، والفاز بالمركز الاول حسوني. وحسوني ايش راح يسوي بال 25؟ راح أعطي كل واحد 5 منهم. بعد شو تردون؟ يعني فوق ما خسرتوا راح اعطيكم كل واحد 5000. وهنا ونحب نقول لكم اذا عجبكم هذا الفيديو خلوا like واشتركوا بالقناة وتفعيل الجرس. و bye bye.